معنا وليد، مساء الخير وليد، تفضل. نهار الخير اللي درتو فيك صوتي تالية، تحب نهضر نهضر، تحب نسكت نسكت، هكذا عمر ديها ليا. شفت سفيان متاقة سرقت ال poste ومانيش حاب نبهدلك مع الناس. انت شفت سفيان سرق وانا وليت نسرق، يا ما سرقش، انت اللي شفت حاجة غلط وغلطت فيا وصوتي تالية. كي بداو كيوي وانا نتكوا نهار كامل نتا ربطني، انت وجهك كي بدا كيوي، كي تاكل الكبده عمر، يا البصله البصله البصله. في ناس ساعات بتشوف نقط غريبة. معنا يسرا، اهلا يسرا، اتفضلي. عينك هي اللي حرقتها، شو تشوف؟ واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، في عينين الشيطان باش يقرع لك la maladie اللي راهي فيك، راك هلكتنا كاع الباطمة، وساعة ساعة دور ال missile تاعك من هيه، ما تشوفش مشيتي، الله يخليك، قيلوني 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 قيلوني. يعني اكيد قلة، دي اكيد قلة يا جماعة، مش ممكن الجزائر كلها، اوعوا تقولوا لي الجزائر كلها كده، اكيد قلة قليله. شفت طالعين لك ببرنامج انت واحمد مسنطرين لك. صافي دوك انت ال défaut شايفو غير فينا حنا، هاي الناس الكل تقعد في الدنيا ما شفتهاش انت. روح اسيدي كيما هولنا الله يهول الناس. امين. الله يريب ساسو. امين. الله يقلب قنطاسو. امين. ان شاء الله يمرض النظر الحق في راسو. امين. ربي يربطو على الضنايا والزواج. امين. يا سيدي ان شاء الله وين نروح مقلوق عليه. امين. ان شاء الله العالمين نروح عليه.